عشان ما تقعش نفس الغلط اللي انا وقعت فيه. انا بحبك يا اخي، انا بحبك يا اخي، مش عايزك تقع في نفس الغلط، ابوس ايدك. وقعت فيها في حياتي وللاسف اكتر حاجه تقريبا عطلتني. معظم الناس لما بتيجي تحكي لك عن السن اللي قبل ال20 بتقولك انت المفروض تعمل ايه قبل ال20، مش المفروض ما تعملش ايه قبل ال20. فيديو النهارده بقى يا معلم انا جاي اقول لك على اهم حاجات، مش هقول لك اهم كام حاجه لان انا مش عارف هما هيبقوا كام حاجه. انا جاي اكلمك من قلبي النهارده، وجاي اكلمك عن خبره وعن تجربه وعن حاجات انا مريت بيها، جاي اوصلهم لك دلوقتي. غالبا برضو كل الناس بتقولك ان السن من 20 ل 30 سنه ده اهم سن في حياتك، بس السن الاهم منه بقى هو السن من 15 ل 20 سنه، السن اللي انت بتبني فيه نفسك، والسن اللي انت بتكتشف فيه نفسك، والسن اللي انت بتكون فيه شخصيتك. النهارده بقى انا هقول لك على شويه حاجات غلط انت عملتهم او بتعملهم او غلطت فيهم. هقول لك ما تعملهمش، يعني لو بتعملهم وقفهم، ولو ما بتعملهمش ما تعملهمش. اول حاجه غلط انت بتعملها وانا نفسي كنت بعملها، ولما بطلت اعملها شفت نتائج، وهي انك مستني الوقت المناسب. مفيش حاجه اسمها الوقت المناسب، مفيش حاجه اسمها اول الشهر هبدا اعمل كذا، من اول بكره هبدا اعمل كذا، من اول الاسبوع الجاي هبدا اعمل كذا. مفيش حاجه اسمها كده. طز في الاعذار، سيب الاعذار على جنب وابدا دلوقتي حالا. اصغر وقت انت فيه في حياتك هو دلوقتي، عمرك ما هتوصل لمرحله هتبقى فيها اصغر من كده، انت كمان ساعه هتبقى اكبر من دلوقتي بساعه. عشان كده ابدا دلوقتي. انا في اخر سنه عملت 3 مشاريع، مش هقول لك هم نجحوا ولا فشلوا، بس على الاقل جربت ان انا اعمل المشاريع دول، جربت انا اسمع الكلام اللي انا بقوله لكم واني اطبق على طول. انا في اخر سنه اهتميت بالجيم، اهتميت بجسمي، اهتميت بتمريني وصحتي. كنت دايما بقول لا انا هستنى لما يبقى معايا فلوس كتير عشان اقدر ان انا كل يوم اكل فراخ ولحمه وسمك واجيب بقى حاجات بقى منتجات بقى غذائيه والكلام ده كله والدايت وكل الكلام ده. بفطر فول عادي يا معلم، بفطر فول عادي وباكل الاكل اللي قدامي الدايت والكلام ده كله. بمنع الحاجات المضره، ممكن مثلا امنع الصودا، امنع المخلل، الحاجات المضره، الموالح الزياده، السكريات الزياده بمنعها. بس انما ان انا ادخل حد فلوس كتير كده والوفات عشان مؤلفه عشان نظام غذائي، ابدا باللي معاك يا معلم. روح اتمرن، انزل اتمرن باللي معاك، ما تستناش وقت مناسب. مفيش حاجه اسمها وقت مناسب. تاني حاجة بقى، ودي كانت أكبر عقبة في حياتي وأكتر حاجة غلط أنا كنت بعملها في حياتي، وهي إنك بتستكبر إنك تاخد نصيحة من حد. اوعى تستكبر تاخد نصيحة من حد حتى لو الحد ده أصغر منك. أنا بقى الغلط اللي كنت بقع فيه إن أنا كنت بستكبر آخد نصيحة. تخيل من مين؟ من أبويا شخصيا. أبويا أصلا اللي بعد ما مر ب20 سنة، أهو عندي 20 سنة دلوقتي، اكتشفت إن كل كلمة كان بيقولها لي كانت صح. حتى لو حصل ما بيننا نقاش وجدال، بس كل كلمه قالها لي كانت صح وكانت مظبوطه 100%. بس انا كنت بستكبر ان انا اخد نصيحه، كنت بقول انا فاهم كل حاجه، انا عارف كل حاجه. الكلام ده غلط. انا عارف انك بتضحك وعارف انك انت كمان كده. اطلب نصيحه من اي شخص، واوعى تستكبر انك تاخد نصيحه من حد حتى لو انت شايف ان الحد ده اقل منك. ما تستكبرش تاخد منه نصيحه. استفيد بوجوده في حياتك، استفيد من وجود والدك في حياتك، استفيد من وجود والدتك، وانت كمان يعني لازم صاحبتك لما تيجي تنصحك على حاجه، مامتك لما تيجي تنصحك على حاجه ما تستناش انك تاخديها منها. خد النصيحه من اي حد، وخلي الشخص قدامك يحب انه يديك النصيحه. يعني هو بيديك النصيحه حاسسه ان هو اداك نجمه من السماء. ده مش كلام على فكره، ده كلام ابويا. تالت وممكن تكون حاجه مهمه جدا برضو انا وقعت فيها في حياتي وللاسف اكتر حاجه تقريبا عطلتني، ان يكون في شخص في حياتك انت مخليه اهم منك، او شخص في حياتك انت مخليه ملهوش اهميه خالص. ايه ده انت بتقول ايه؟ ايه العك كده يا عم؟ هفهمك. عارف محور الكون؟ عارف محور الكون؟ ساعات كده بتقول على حد ده محور الكون بالنسبه لي، ده لو مش موجود في حياتي انا هتدمر، انا مش عارف اعمل حاجه في حياتي. اكيد بيحصل كده. اكيد انت واحد صاحبك بقى الشيء، واحده صاحبتك الانتيمه، صاحبتك مثلا حبيبك بقى وبتاع ومش هتعرف تعيش من غيره، وحبيبتك ومش هتعرف تعيش من غيرها. للاسف يعني اكتر ناس بتدمر حياتها بتبقى بسبب الموضوع ده، بسبب انك تدي الشخص اهميه اكبر من الاهميه اللي هو يستحقها. مفيش حد يستاهل انه يكون محور الكون في حياتك غير ابوك وامك. ده برضه اللي انا اكتشفته في الاخر برضه، بعد ما ضيعت سنين كتير جدا وانا فاهم الموضوع غلط. فانا حبيت ان انا اوضح لك الموضوع عشان ما تقعش نفس الغلط اللي انا وقعت فيه. انا بحبك يا اخي، انا بحبك يا اخي، مش عايزك تقع في نفس الغلط، ابوس ايدك.